ربنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه كافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتح لما اغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله الذي حمدنا حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. اللهم اجعل ثواب ما خلقناه وبركه ما صليناه. هذه هديه منا الى حضره نبينا وشفيعنا وسندنا ومرسلنا وقره اعيننا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم خاصه. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته وفي الاخره شفاعته. اللهم لا تحرمنا رؤيته واوردنا حوضه المورود واحشرنا تحت ظل لوائه المعقود. ثم الى حضرات جميع الانبياء والاولياء والعلماء والشهداء والصالحين والى حضرات جميع المفسرين والمحدثين والفقهاء وجميع اساتذتنا الكرام وجميع اولياء الله تعالى من مشارق الارض الى مغاربها. اللهم انا نسالك ونتوسل اليك بهؤلاء الشرفاء المذكورين. اللهم يسر عسيرنا وبلغ امالنا وسلسل امورنا وبلغ امالنا وخذ هوائجنا واشف امراضنا وامراض مرضانا. اللهم اجعلنا مقتبسين بانوارهم والمختفين باثارهم. اللهم ربح ارواحهم وقدس اسرارهم وطيب مراقدهم وعتر مشاهدهم وكثر مثوباتهم وضاعف حسناتهم وارفع درجاتهم عندك مع الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم انا نسالك من النعمه تمامها ومن العصمه دوامها ومن الرحمه شمولها ومن العافيه حصولها ومن العيش ارغده ومن العمر اسعده ومن الاحسان اتمه ومن الانعام اعمه ومن الفضل اعذبه ومن اللطف انفعه. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم اختم بالسعاده اجالنا وحقق بالزياده اعمالنا وقرن بالعافيه غدونا واصالنا واجعل الى رحمتك مصيرنا ومآلنا وسبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بإصلاح عيوبنا وجعل التقوى زادنا وفي دينك اجتهادنا وعليك توكلنا واعتمادنا وخفف عنا ثقل الأوزار وارزقنا عيش الأبرار واكفنا واصرف عنا شر الأسرار واكفنا واصرف عنا شر الأسرار وكيد المكار واكفنا واصرف عنا شر الأسرار وكيد المكار بحرمة سيد الأبرار سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم.
أشرق البدر علينا فاحتك منه البدور مثل حسنك ما رأينا حتى يا قدر السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إبصر وغاني أنت مصباح الصدور يا محمد يا عروس الحقيقين يا نعير يا ممجد يا إمام القبلتين مرحبك يا سعد يا كريم الوالدين حولك الصفي المبارك وردنا يوم النشور أنت غفار الخطايا وذنوب المبطات أنت ستار المزامي ومقير العثرات يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات كفر عني ذنوبي واعفو لي عن سيئاتي عليم سر واخفى مستجيب دعواتي ربي ارحمنا جميعا بجميع الصالحات لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.